حضرة العسكري، ابي اقدم بلاغ. هلا، حياك الله. هلا. في واحد اسمه ابتيه طويل عمره والسلامة، دق علي يبيع Deagle. ابتيه؟ اي، ما ادري وش ابتيه اياها، ما ادري ابتيه. مجرم. مجرم هذا خطير جدا. يعني ابعد عنه. اي صحيح. لا تقرب. 100%. ابشر يا طويل وين العمر ابشر. اخذنا؟ ما ادري اخر مرة يطلع عمره سلامه قال انا بالشمال عند القهوة اللي على اساس انها بقاله بس قهوة ما ادري كيف. طب دق عليه قل له بشتري منك سلاح. ايوه تمام، ولا تعابطه بالسحر، عابطه يعني شوي عشان بس. عطني رقمك يا طويل العمر، عطني رقمك عشان على طول يا عسكري تعود المركز اتعاون مع شخص. اسمعني طال العمر. هلا شكشكه، ها هلا وناسه. هلا شنو يا اركب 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 يا هلا هلا هلا. اعطيتني رقمك، وصلني يا طويل العمر. ترى ما ادري رقمك. ها انا عارف، امسك. اصبر خلينا نشوف ال Charger موجودة ولا ما هي موجودة. يلا. طيب. يمه. صبت على واحد، هذه حقت خلود. دقيقة. اي موجودة. وش الموجة؟ بوندا. موجة نفسها. لا موجودة. 40 500 2 ايه. لا ننفجر تكفى. لا هذه في واحد اشوفه مع ال BM طارده ب GT. عطني هذه حقت خلودي اصلا. في box يعني؟ ما قال. زرفته منه. Impound ولا؟ السلام عليكم. لا موتري موجود، انت وين بتروح؟ خذني معك. يلا تبون نسرق هذول ما ادري ايش عندهم اصلا. سونو. لا خليني اطلع موتري، اطلع ال Charger القديمة، بس اشتقت لها. يلا. مع هلا اسعد عمر قال لي دقيقة صار صوت الراديو. والله اخر حس سمعتهم ان محل ملابس، اتوقع انخطفوا. شباب انخطفوا؟ والله اتوقع ان انخطفوا. والله يستاهلون. والله عيب. والله يستاهلون. تدري ليش؟ ليه؟ داخلين محل ملابس وفي اكثر من 10. لا. خلاص بدنا الموجه. روح بجي وراك. يا حسون وعمار وتيه. عرفوا وليد ليش ان شاء الله؟ وش تشجع ليفربول او انت شكلك تشوف المباراة اعادة صح؟ هذه سيارة، هذه اسطورتي هذه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هذا مين؟ هذا اللي علمه يا سعد. هذا الشيخ المفدى قائد قوات الأمنية قائد قوات المسلحة مشلاح بن محزم 404. عسكري مادي حمار انت. يا خبل هذا طويل عمرك المفدى. اي هذا قائد يعني فوق وزارة الداخلية. وزارة الداخلية. مشلاح جبل لا يمين ولا يطيح يا حمود. مين هذا ابو زهرة ولا مين؟ حمود الشقة انت؟ انا خليتني زهراني. مين انت؟ ابو هذا. ابو تيه، حياك الله يا ابو تيه. من هو هذا يا اسعد؟ هذا عندنا عامل ينظف في. لا بالله قل له يغسل سيارتي لا ينسى. بس لا صيده. خليني اروح برقر شط. كم حسابك اليوم يا ابو تيه؟ تعال الحارة خلينا نعطيك. دبابي. معليش ما دريت انه حقك. يا والله ما صدمته، ليش كذا؟ شوط على السريع، عدلها بعدين. ايوه ممتاز. كملت معي عرفت؟ مو النية مو اخششها بس كملت يعني. يا سيد. عليكم السلام ورحمة الله. هو صدق ابي حق سيارة بس انصدمت ليش ما ادري. هذا عبد المنان مسدوح. ايضا واحد وشو؟ راعي سيارة بس كذا لا. قاعد يهددني. وش لا؟ ما ادري كذا اشتهيت اقول لا. وينك؟ جهة الحارة. وليد اتمنى تقصر على صوت اغانيك الخرا. حجمك ناقص رجال. ليس انا. عطني اول ثلاثة تجهز ها. هذا وليد. وليد اللي يحط اغاني. يا شيخ تعال بعطيك، لا تسوي لا تسوي، بعطيك عندي. والله قالت يمني ما سويت عندي ذا. يا ربي. يا معلم والله مطعم. سلام حياك الله. هلا هلا. يلا جيبوا اكلي لو سمحتم. 3 روح استلمها. وينكم؟ انا في المطعم. الحق واحد. اسعد ما كنت اسمع ايش تقول ترى، دقيقة بس اطلع من المطعم وارجع اكل. يلا. الفا. معلم. ايش معلم؟ لو سمحت لو سمحت يا معلم. سم وجباتك جاهزة. يعطيك العافية معلم. وش داخل عند ماما نورة انت؟ ابو يبن. يا معلم. أصبر، بالله في عطني ثلاث واحد وجبات. قبلك، في واحد قبلك دقيقة بس. ابشر. ما يستحي وجهه. يلا يلا. يا اخي ناس وش ناس. طلبك، كاش ولا credit؟ احد سوى resub مين؟ سكاي شكرا على ال resub 15 شهر يعطيك العافية. ابو صلاط شكرا على ال resub 14 شهر البقاء. عمر شكرا على ال resub 6 شهور منور. ولطيفة شكرا على 100 bits يعطيك العافية. ما شاء الله موتري طيب شباب. ها انتم صايرين تاخذونها موضة صح؟ انا البي ام. لا هذا مو موتني، هذا موتنك. الله يسامحك، الله يسامحك انت كمان. لانه دي لا الله يسامحك. امين وياك ان شاء الله. خلاص خلصت، يلا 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 مع السلامة. يلا معليش يوجعك، يوجعك. والله صارت موضة كل من هب ودب صوته صار صغير. وش ذا؟ احنا سبايك والله صغير يجنن، عمره 9 سنوات فجأة عمره 70. لا والله معليش كنت مشغل المكسر. خشش يا نواف. خايف مني ما يلحقني. شوف الحين بيطلع اني صدمتها، الله يقطع القهر صدق. نواف وش ماوسك؟ super light. تفضل ايش تبغى؟ مسلاح هذه عوايدك انت. يا الله. يا عيال وينكم؟ احنا اللي بالبيت في واحد سارق سيارة جيرمي ما ادري وشو. لامبورجيني. لامبورجيني منو اللي سارقها؟ منو اللي يقول تبي رهاين؟ تبغوا الرهاين ولا لا؟ ليش ليش؟ أيوة ليش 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 نجيب رهاين؟ جبناهم وبعدين؟ تسرقوا بيت منزل تبي مصرف تبي بيت تبي تحدد بس كل شيء موجود. اصبر شوي يتجمعون الشباب. كذلك راح يتوجه البلاغ احمد عمر قلي. مصطفى شطفته. سويت كذا تخطيط من بعيد، سويت كذا حسابات، عرفتوا ذاك اللي يطلع لك حسابات. لا هذه صوت تريلا نواف، هذا مو صوت حسابات. لكن يلا فهمتم قصدي صح؟ يلا انتبه يا ابوي، انتبه. هذا دفني هذا صح؟ مع انا اسوي كذا يعني ما ابي اصدم، ما ابي اصدم، لكن اصدم. اوه اصبر اصبر اصبر، تكمل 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 تكمل. الله كملت شوية بس. Live وشو live يا 5 6 8 8 3 وحدات. نبى هاتريك مركزي. روبي بس يتجمعون الشباب. هم والله خططهم رهيبة صراحة، انا اكون معكم صريح، اعترف ان خططهم حلوة. تذكرون ايام سرقات اول مشلاحم كان مع الريفن، مرة استمتع حتى لو طولت عادي. انا والله تطول بزيادة ويجيني خمول بعدها، لكن يعني انتم قصدي. عليكم السلام سارينو. اكبر من وجهك. هلا ساري، ايهم. صدقني احنا اكبر من وجهك يا اخي، خربتها يا عميل. نكيو قطر، شكرا لي 4 شهور وانا بعد احبك يا حبيبي، الله يسعدك، شكرا لك. وين العساكر صديق؟ يا ريال في واحد بيخطفني يا عيال. وينه؟ وين؟ الله يعزهم، الله يعزك، بس كنت ابي اجس النبض. الله يعزكم. ابتيه ما قال وينه صح؟ ابتيه مطرود. اول واحد قلت وينك انا. معليش احسبك اسعد انت مطرود، روح ارجع اشتغل بالمطعم. يسبني يا اسعد. مسعفين اقسم بالله بيقتلوني والله. كم طوكيو العساكر لو تسرق Fast and Furious. تسرق المركز كله. نقص يحضرون المركزي. اكيد شيء طبيعي، هو لا صار في fight الحين بيحضرون. لازم نفتعل الجداول، لكن انتظر عسكري، انا ابي اشوف عسكري. لا ما قابلت عسكري، وش ذا؟ عندي بنزين؟ لا يبغى لنا نروح نجيب بنزين. اللي يسوون بث ترى يطلع لكم badge بحرف ال N للمعلومية، يعني ادري انها ما تدرون، اضغط على اسمك بيطلع لك، يمديك تحط ال badge جنب badge ال subscribe، فهمتم؟ ان شاء الله فهمتم. برضو يطلع لك ايموتات، يعني كل emote وكم، يعني فهمتم؟ فهمتم. يعني بالعربي ضبطت البتات. يعني كيف حالكم؟ احس الحين فعلا بنخطب. ليش جديد ل 25؟ لا ضفت ل 50 بعد ابشرك. اصبر. راه بنزين، عب بسرعة. مو شكله ما حد حولك برضه، يعني لازم. اسرق على الطريق هذا. سلاح. رسالة وام، حياك الله. ايوه ايوه، لا ما ابي. واحد اسمه ابو جاسر. من هو ابو جاسر؟ تبيه؟ من هو ابو جاسر؟ ابو جسرة معليش. وش فيه؟ عسكري خاطفينه. اي تبونه. والله كيفكم؟ تبون نسولف معه؟ تبون نعزمه على العشاء؟ وينكم؟ اشوفكم اشوفكم اشوفكم. لا مو ال impound، اشوفكم وقفوا. لا بوصلك انا. هلا مهرج، هلا يا مهرج. السلام عليكم. مهرج، مهرج. انا مهرج. ما ادري، شوف انت عندك حفل هناك شيء؟ اي عشان كذا نبي هذا هو، بتجي معنا انت ان شاء الله. ابد تم. يلا يبث جاسر صح؟ على وين؟ ادري ما ادري يا عيال، فكوه وشو امزحوا معاه فكوه. وصلناك يا طويل العمر، وصلناك. الله الرحمن الرحيم. يا رب يلحقني. بس ما متكلبش لين ما شفت صدق ما هو متكلبش قلت لا خلوه، وش فاضي انا. لازم اللمسات هذه، ايوه لازم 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 لازم. ليه يا عزيز؟ هذه حالاتها انك تعطيه صدمة و تمسك يعني، وش يعني ويش؟ الله. شوف شوف شوف، تبون تشوفون تبون تشوفون. لا اكلم نفسي 20,000 من عندي وازيده في السراي. لا بالله معليش حسبك مطب. بابا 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 بابا. اجين حبيتها ما شاء الله، ملاهي صح؟ معليش كنت ابي ادور يا حضرة العسكري. حضرة العسكري. كيف الحال؟ شوفني انا مهرج يا طويل العمر. ما قطعت ما قطعت اشارة، ما قطعت اشارة خضراء. لا حول ولا قوة الا بالله. لا سوى سوى اشارة خضراء سويتها، وين المشكلة؟ قطعت اشارة. بيجي جنب على جنب، جنب على جنب، يعني ما تقدر تقول وقف على جنب، جنب. لا جنب على جنب، يعني على كيف جنب. ما في حد يجنب بشكل عمودي يا طويل العمر. جنب على اليمين وتجنب على جنب. طيب الان قل له تجنب هنا. لا والله والله وراي وراي ابو جسر وراي. تحتاج فزع شيء حاليا؟ لا بعلمكم اذا احتاج. ابد ابد انت واضح انك عميل. شافني شافني. تحسها بالغلط، مو بالغلط بالصدق. عند وينك؟ يا الله هليكوبترات كثيرة. شوف يا طويل العمر. عشان تسبق ها. طيب يلا نشوف شلون بتسبق هذه. الحين بتروحون تنقلون انتم، يا الله تذكرت. شرفني ترى. ابو متعب شكرا على ال resub 5 شهور، يعطيك العافية حياك الله. واي ام اكس شكرا لك على ال resub 3 شهور، وعليكم السلام منورين. وبس والله يعني فهمتم. رب ما يجي صلح. بنقول صدق اني هنا انا انحشرت، شلون بطلع؟ يمديني امشي لا من هنا. لا لا لا، بيخرب الموتر. علق الموتر. اشوه. طيب الخطة كالتالي. أو نطلع الحين، هو يمديه يطلع. نواف ما يمديه يطلع الموتر، ايش بتسوي؟ دور كذا وهو وراك ما تقدر. بعدين تعلق انت بكبرك. لا بعدين حاول انك تلحم بالزاوية هذيك، تعطيها، ارجع. ممتاز يعني تقريبا. بعدين عطها. الله استمتعت. كلودينج شكرا لك على ال resub 4 شهور، ويزيد شكرا لك على ال resub 6 شهور، يعطيك العافية. نورين. نشيل ال graphics، انا ابي اشوف. بيطلع قبلي. مسحور صح؟ قسم بالله انه في جن والله. وفي جن والله اللي تبي صدق، مليان. والله العظيم انشطة في بدي واسعد من قدام عيني. للبث 3000 ولا فيه دعم صاحي؟ ابوي ترى البث ماخذه والله يا اخوان، ضحك وفله وناسه انا ليش ارد بعد؟ خلاص انتم تعرفون ردي، دائما اقول لكم. حسيت ان موتري لفتها طويلة. لا مسافة عالية ذي، مسافة قصيرة نطيت. يقطع الكهر. تكفى انت عميل شكلك، حده حده حده. يقطع ام القهر. هذا شوي شوي ها شطف شكله، عطاها كذا بعدين رجع. لا لا بدون هلي، يا ربي يا ربي يا ربي يا طويل العمر، خالفني خالفني دام فيه هلي، خالفني يا طويل العمر. يا حبيبي وقع، حبيبي وقع جنب بس. ابشر. حبيبي والله. ليه ما سويت شيء؟ يا حبيبي ما سويت شيء يا طويل العمر، خليني اصلح سير ونتفاهم. طيب اذكر الله. شفني قاعد استجيب معك، قاعد استجيب قاعد استجيب. طال عمرك ترى بصدمك، ما له داعي. ترقى ارصفه. يو عاد انت ياه طول عمر وخر الفورد، الفورد ما يمدي يلحقني، شوف وين مسبق الله يهديه. طيران طيران طيران. ايش الاغنية ذي بعد انا وش؟ الله يعزك روح. ادري انكم وراي الله يعزكم. شوف الطيران. طبعا موتر يا اخوان باللفات اسوأ منه ممكن ما تشوف، ترى معكم صريح. اللي بس وراي والله اني قاعد اشطف السيارات. شفتوا الكذب اللي صار لي؟ ما شفتوه. هلا وينك؟ ما حد شافك. عم القهر. الهلي فوقي. يب. صح. المحطة هناك روف. بطير. شو ذا؟ باب ابو داحم، شطفت باب ابو داحم يا طويل العمر. في الهلي اللي شافني. السلام عليكم. سلام. صدمنا في الوجه بعد. انا بغير المكان هذا، مستحيل. بسم الله عليك، بسم الله عليك. شفت موتري ذا كيف انه ما يخرب؟ ما يخرب بسرعة، يعني هو بيخرب بس ما يخرب بسرعة، هذا قصدي. ايه بس مشكلته باللفات، يعني يصير الكفر. ما حد يفهمني اللي قد جربه بالسيرفر. يصير خشه. في موتر بوجهي. الهلي فوق. ايش تبي الهلي؟ فكني اعتقني. تكفى ابي ارقى، مو مشكلة. يخطني. هم ليش يكفطوني؟ بسم الله. في العالم 60 ولا بالسنة. ايوه. على مع تحليل الفيروس كلنا اتوقع. ما عليه نواف، كمل ما عليه. اذا مرة هجت راح صلح بساندي. الله يلعن ابليسك يا مسعف. ما استمتع يا اخي، ايش طلع اني استمتع؟ لماذا نحن هنا؟ يما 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 يما. سرقة يا عيال ولا؟ والله السيارات تشوفها تختفي وترسمن، تختفي وترسمن، تختفي وترسمن. روح اصلح انا. سيد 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 اللي باقي وراي. فوق جبل، فوق جبل. طلع سوي اللي تبيه. يشوفني ورا ذا صح؟ يشوف الانوار. الانوار ذي نكبتني. هو مركب graphics يعني. خليني اعبي بنزين. قطع مرقة راح احسب الحمامة هذي. يبي اسلحة. yep نحتاج. هذا هو. يبي سلاح يجي الحارة، بيجي واحد يعطينا. اوه. دروع جبتها، تبغى نشتري دروع؟ اتوقع يا بنحتاج. في السيارة ما عليكم، اصبروا. ما توضح. اي والله انه لازم اطفيها اذا تبون صدق، بس اتوقع انه من نفس ال graphics ما خاب ظني، لاني مطفي الانوار، فهمتم؟ خليني بجرب بعد شوي واعبي بنزين بس دقيقة. الله شو بتكلبش الموتر انت؟ موتر عليه بلاغ يا ساتر. السلام عليكم. هلا بتين. عليكم السلام يا ريال، حياك الله، هلا وسهلا. انا بالحاره محمد. انا احتاج واحد مرة يعني. الرعب عاد. حدد مكانك بسرعة. جنوب. يلا جايك. انا بالجنوب، انا بالجنوب. طلعوا على النبي جميع. انا عبيت بنزين، نحط هذا، لا. هذا هنا. لا مكان البراشوت. يمديني ادخن. تمام. اصبروا. لا ليه؟ تاخر، وش المتاخر؟ اي محل ملابس. خلاص جاني عمر. اي والله اذا طفيت السيارة خلاص ممتاز. والله عسكري شطف بعده. وش ذا؟ روح صلح بساندي. الانوار نطفيها. فالوس ابو فيصل والله. طيب بنجو شكرا sub سنتين كاملة، يعطيك العافية يا ذيبان، حياك الله والله يسعدك. دكتورنا شكرا sub 17 شهر، نور، هلا وسهلا مرحبتين. انت شايل من نفسك ال mod صح؟ مو الدكتور خالد، دكتور خالد ولا هو دكتور ثاني جديد؟ دكتور ثاني جديد. بس خفيف تقول ايوه شوية. هو شيء من نفس ال mod. Okay. اني ادري والله. يعني اني ماني فاضي لل gaming، انا دكتور. الله يوفقك ان شاء الله. نواف يا حمار ما جيت الا عند قسم الشرطة. يعني خليني اروح اصلح ساندي، اروح ورشة ابو فيصل، ابي اصلح السيارة صدق، ترى ما تلف قروشة. دقيقة، كمل سيدة. ادخل لها مع هنا، هنا هنا هنا. اقسم بالله كني مهرب، وش ذا؟ هذا حجر والله ما دريت، اسف ما انتبهت. طيب ليش اسوي كذا ما ادري. اسمع صوت مكيف صحراوي. الله يقطع ابليسه. حسيت انهم ملغمين، حسيت انهم ملغمين. سمعت صوت فرامل. شباب ايش فيكم؟ هذا رزق سيارات لا نهائي. رزق اي والله. رزق يا سيارات. قاعد يبي سيارات 30,000. لا ترى خذ بدخل سيارتي. F16 شكرا لك على resub 3 شهور، يعطيك العافية. الله يسعدك منور. مسروق السيارة ولا باسمه ولا ايش؟ لا سمعت سعر. فيني برود صح؟ Welcome علاوي. يا ويلي ضرب ال GT يا عيال. سلاح مسكت انت ولا وضعك؟ لا انا وراي heli ودباب و GTR و قاعد ادور. انت بس ضغطة زر وحنا عندك. ها؟ الله يعزكم. ما انتبهت له، قاعد طالع وراه. قهرت من شو يا ثامر؟ شوي شوي على الاقل، ها؟ شوي شوي على الاقل من مهلك. اضرب فرامل عليه، هذا اللي قاعد افكر بس احتريه يدعس، ما دعس الى الان. يا حسن البت. ايه ال heli فوقي. وش ذا؟ وش ذا؟ ترسبنون heli انتم؟ انولدون heli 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 heli. خلاص خلاص ما سويت شيء. يا رب ما تجيني صدمة فضائية. وقف وقف اسعد. شنو تقول؟ دقيقة لوني اعرف وش اشغل. هذه وش هي؟ لا اصبر دقيقة، في اغنيتين مع بعض، انت اسكت شوي. والله انها قوية ال GTR. نرجع الماضي تعال. هذا اسامة هذا؟ هلا هلا هلا، حياكم الله. يا مرحبا، كيف الحمد لله على السلامة. ريحة رطوبة رطوبة. الله يسلمك. وقف يا ابوي وقف. ليه؟ ايش دعوة؟ والله بتفاهم. ايش دعوة يا طويل العمر؟ قل لا اله الا الله يا طويل العمر، ما سويت شيء. انت تقول لي انا قلت بوقف اذا تعطيني مخالفة، انت تقول ما هي مخالفة بس جنك. ليه؟ لا ما بس موقفينك السيارات، بس متاكد منها من ماكينتها. تدري ليش موقفينك تاج راسي؟ ليش يا طويل العمر؟ تسلم علي، مشتاق لي. نبغى نصور سيارتك، نبغى نستعرضها لانها تجنن. مشتاق لي ولا ما انت مشتاق لي؟ علمني. مشتاق لك مرة، ما ابغى ارجع الماضي والله العظيم يا حبيبي، جنن لك. وش انت تكلمني بجزيره ولا وش وراك كذا صوتك؟ Test test. فيها كثير، يبغى لك تشرب مويه كثير. ولا ابو جسره ولا بس انا اسمع كذا؟ صح صح صح. يبغى لك عسل عسل عسل، خذ لك عسل. ظهر كلنا يبغى لنا عسل يا اخوان. ايش رايكم نروح؟ تكفى. الادارة وش شات الادارة؟ السلام عليكم. معليش. جيبه. جاني فورد. عمي قل الفورد يروح يلعب بال arcade. قال لك فورد عمي نشيله. معي بنزين ولا يكفي البنزين. انا اسف. انزلوا بدون اسلحتكم، خلونا نشوف ايش بيسوون. وقفوا عند الخط، وقفوا عند الخط كلكم. لا تكفى. cop 2. ابو تي اخذ ال GTR من سعد الدراني بيجيك ها؟ اخذه. بالحاره. هليكوبتر جاي من الساندي عليكم ها؟ فكرة براسي اصبروا. في GTR وصل عند المحطة. فكرة براسي اصبروا. من الزبنة اللي هنا؟ وحدات يقول تعالوا وقفوا معنا، تعالوا وقفوا معنا. اسمع اسمع، اركبوا اركبوا مواتركم كلكم ونطلع الخط السريع. نطلع الخط السريع. بس اسمع اسمع، خليني بعبي بنزين. اركبوا اركبوا مواتركم كلكم، اركبوا مواتركم كلكم، اركبوا. شو اسمه مسكوا زاويات وذا. اي انا عارف، عشان كذا قلت اركبوا مواتركم نطلع كلنا على الخط السريع. مو بصالحنا ابد. اسمع يعني ايش في مضاربة ولا كيف؟ حقوني. اصبر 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 اصبر. كلنا امشوا امشوا امشوا. سباق ليلة متصل. اليوم عندنا سباق ليلة متصل مع مشلاح يا شباب. فينك فينك؟ الخط السريع. حاليا الخط السريع. ايه تعالوا. يا ويلي مرة كثار. اتوقع في heli فوقي انا عندي، إيه في heli عندي و heli عند الشباب. من وراك احد؟ لا لا في الجراج. بس بشاهد مسوي لك spike ترى على ال highway ها، نهاية لوس، داخل لوس، حاطين فوردات. كيف وقفوا فجأة هم؟ لا لا فوردات بس واقفين. اللي وراي صح؟ بيعرف ياخذ ال heli فوقي بالضبط ويقدر يشوفني، انا ما اقدر اشوفه. هي فوقي وراي بس heli. تبي تطيحها؟ لا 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 معي Deagle. صدق انه سبق لي ال heli. وراي GTR. بنصلح بساندي ونجيك نكمل معك. ولا منو هذا اللي وراي انتم؟ لا احنا GTR حقنا بساندي. GTR طلعت من ساندي. ثانية واجهتك. مين هذا اللي وراي يا عيال يتكلم؟ هم. هم. يا ساتر الاغنية اللي 203 اللي لا تطالع الذا. يما يما ابعد يا ربنا، ابعد ابعد. برجع لكم ها. بدور. يلا بسبق لك على ال highway. انا على ال highway. تم موقعكم شباب؟ واقفين عند السجن انا وعمار. فوق ساندي؟ اللفات ياكلوني اكل فيها يا عيال. خط سريع اكلهم انا، فهمتم؟ يعرفون الهلي. وينكم يا شباب؟ مع البي ام ارجع، مع البي ام مع الدمنان. ايوه ها جي. انت فينك؟ شوف ال highway شارع في ال highway. احنا عند كبري ساندي. طيب بجي الف من عندكم صلاح سيارة. البسكري وراكم ولا كيف؟ انا الهلي وراي. انا عند كوبري الكازينو. انت يا شملاح فينك؟ عنديك الحين، بدخل مع ساندي. تمام. احنا في الكوبري. بدخل بصلح انا، فهمتم؟ يلا يلا روح روح. انا بحاول اخسر. ها وراك GTR، وراك GTR. عشان كذا قلت تعالوا. تعالوا تعالوا نجمع عند التصليح. مسبق لي الهلي برضو. نجمع محل التصليح اللي في ساندي. صلح يا مشلاح. نزل عليك شخص طلع. وين اركض؟ ليه سلاحه؟ روح روح. يا ويلي الضغط الضغط الضغط. اسمعوا تعرفون طريق صدم الجدار. صدم روح. حلو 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 خلاص خلاص روح روح. يبدأ صدمنا. انا شطفت مين قبل شوي؟ الجدار. الموتر شطفته. يا ويلي الحين فجأة ليش زحمة شباب؟ حاليا highway لوس. اصبر عدله. انا بدخل يسار. رايح جهة البلوينو. انتبه اللي حطينه عند لوس. ها اصبر بيريح اصابعي شوي. GTR وراي. GTR اثنين GTR. انا من صدماتي صدقوني، من صدماتي بمسك والله العظيم صدق. وينك مشلاح الحين؟ عند جسر ساندي. اي عندي اثنين GTR. الله. ادخل لوس، ادخل لوس. مين ابو جدار واقف على الحد؟ انا نسيت ان موتري هنا. اي تراب سيء. شباب وقفتوا الحد انتوا ولا كيف؟ هم قفلوا الخط. احنا موقفين الحد اللي قدامي اللي عند المستشفى من تحت. ايوه هذا احنا ال GTR. لا كنت طالع قدامك الحد واقف. شكلهم هم GTR واحدة بس. اي في هم اكيد. الهلي يشوف له حل انت يا ابو نصير. اي والله. إيه؟ هم امسك يمين، اطلع فوق اطلع فوق. ايه عكس ها عكس. طلعت عكس. الله مستمتع مرة بالمطاردة شباب. في انا الهلي هذا ودي افتك منه. تبون اروح عند النفق؟ ادخل انفاق. اسمع، اخش انفاق واطلع من البهاموس، احنا نستقبلك من فوق. سيارات، ايش رايك؟ هو مشكلة ما ادل البهامس، انا ما اعرف حقتكم هذه. طيب اي بهاموس؟ اللي فيه بال GPS صورة كاس كذا. الجدار وراي، ها؟ الجدار وراي. وينه؟ وينك؟ النفق المستشفى. ميغان شكرا على ال resub 20 شهر، يعطيك العافية. شلون ال GTR حقك يا عمار؟ GTR بنفسجي حقي البنفسجي. قدامك، شفت قدام. راي دوج يا ساتر. شباب الو. حولوا علينا، حولوا علينا. اكيد بيحولون عليكم يا عيال، تستهبلون. رو رو رو، اي شمال، انت رايح على الجنوب صح؟ لا لا، الحين انا عند الشمال. مين هذا اجل؟ انتوا ايش قاعدين تتكلمون؟ طلعت على جنبك. ارجع عمار، ارجع جهة فلوس. تعال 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 جهة الحديقة، تعال. بس ترى ما معي بنزين، ها؟ اسمع ايش تسوي؟ اسمع، خش المواقف الاحمر، تمام؟ انت تخش وانا اطلع، فهمت؟ يلا يلا الحين اسوي. يلا خش مع الدخلة. انتم فكرة. قاعد يطلقون، قاعد يطلقون. انتم الفكرة ما ضبطت. ايوه ايوه، قاعد يطلقون، قاعد يطلقون. وين؟ المستشفى. نفق المستشفى. الحين نفق المستشفى، رايحين الحديقة. مواقف حمراء يا عيال، مكينتي حمراء. روحوا عزولة كلكم. اسمع، اذا نزلت لا تطلق، امشي برجولك، لا تطلق ابدا. ندخل مواقف حمراء فوق، ها؟ عمار بصلح وجهك، اصبر. يا ترى عددهم واجد. مكان مكشوف غلط. قاعد يطلقون. الو، وين تبون شباب؟ طلقتم انتم. مواقف حمراء، مواقف حمراء، خربت خربت الجدار، خربت. شلون هم طلقوا عليك؟ نزلت. يب طلقوا ولمبوا. انزل على الشارع، اركب معايا سريع. ترى في سريع، انا بقفل. عمار يمديك، تعال اركب معي. عمار اسمع، ايوه اخرج على الشارع الان، من قدام، اخرج من قدام. اركب. عمار الشارع. انا ركبت مع كم عددهم؟ اركب. كثير. اثنين. عمار قوم. اقدر. يطلقون علينا، هذا هنا الصراخ. طيب عمار لا تتكلم في الموجة زي كذا، الله يرحم ابوك كمان. بعدلها ما عليكم. ايش انت قاعد تتكلم في حمام ولا ايش؟ مدري ليش اتقلبت من نفسها. كثير والله، كثير والله. لا الو، موتري. انا موتري صار يطامر من نفسه. فينك انت، فينك؟ سديم شكرا على $5، يعطيك العافية ويسعدك، شكرا لك. يا عيال وين نتقابل؟ بسرعة علموني، انا لازم واحد يمرني. تعال حمراء، تعال حمراء. لا الحمراء يشترون اشبك. اي بس طيب وين يا عيال؟ حنا كفراتنا ما في. انا ما عندي كفر. طيب اسمعوا، تعالوا اركبوا معي، تعالوا حرف ال O، تعرفها وليد؟ انقزوا اركبوا معي، خلاص مو لازم. موتري صار اذا دعست خلاص. الحين ما مسكت، قل ما شاء الله. يعني المواقف حمراء يا عيال، او اي مكان سريع. حددوا مكان يرحم لي والديكم. ننمسك. فينك؟ وين انا شايفكم؟ شايف هذا انت اللي قدامي؟ لا والله مو انت، فينك انت؟ ما اشوف الحديقة. بنط. تعال بنر. وجه كونكم بنر. قدام بنر. شفتوا بنر؟ اثمروا الرصيف. قدام بنر، ايه قدام بنر، بسرعة. عطني ثواني بس بجيك. انمسك. انا بنر ثواني. طيب انا عند الورشة. والله اني قاعد اشطف العالم والبوتات كلهم. بسرعة خذني، ها ارجع GTR، ارجع. سوي MD يوصل لي اسرع من اللفات. شكرا. هاي يا عيال كلبشوه. ايش نسوي طيب؟ والله ما ادري، تبغانا نديهم ولا كيف؟ راعي الفور نديهم ال airship بيزق علينا. ال airship نديهم ونمشي على طول. عندك مجد سيارة صح؟ طيب تعالوا. وين هو؟ يمدينا نزبنه. اسعد لو تسمعني قول لهم انه تبغى المستشفى. زبنك من المستشفى. صدم صح احسن. لا انزل يمين. راعي الفورد. عميل. شباب فينكم؟ شباب انا عند المطار، عند المطار. ايوه بس. اسعد ممسوك. yep والله ما ادري هم. اي والله هو ذا. يا اخوان عددنا 3، عددهم اكيد فوق 15 عسكري او 10 عساكر بالراحة يعني. اذا ما خاب ظني يبدن undercover. في ذمتك. والله ما ادري هو لا يعني، بس معاه مرسيدس احمر قال الوحدات، سمعته مرسيدس احمر، ما ادري هو لا. اسمع يا اذا مرة ما اروح المترو. هذا حبيبي بروح بحر. والله ميرتو يزق عليك والله. والله بروح بحر سهبل. يلا اصبر باخذ البنجيتي. ابو جسره اللي وراي صح؟ انت عبد المنان ها؟ سريع ليش؟ يا اخي فينك انت فينك؟ خلاص. صدم من دباب. ما في بنزين خلاص. ايش واحد انه يوقف. وسط ما هي مسعف. فين موقعكم؟ تعرفت انا undercover ورب الكعبة. مزنع يلا. ايش؟ انت فينك؟ بسم الله على بركة الله. يا عيال عساكر undercover وربي مرسيدس وش اسمه ذا سراي. يا رب موتري ما يطير. سراج ابيض ومرسيدس اسود. واحد ما شاف برضه undercover. طبيت. لا دقيقة. انا بصير سمكة. قاعد تنزف، لا تكفى لا تكفى. كم شخص تقريبا؟ كم شخص عندك؟ أربعة. 4 بالضبط؟ ممكن. بالضبط 4 بالضبط. يعني اديك انا كم من النهاية؟ وراي دحين دوج ومرسيدس مواطنين ودباب. دوج ومرسيدس مواطنين ودباب. هذول كم شخص في السيارة ناقص يعني ال total كم؟ يا اخي ربدة لحاله حلو. ايوه. والدباب لحاله. ايوه. والدوج اتوقع 2. في قرش؟ ماكينة يعني عندك يجمل؟ الماكينة عندي يجمل ما عليه. خلاص جمل، إذا مرة ما جمل دق علي. دقناها لأنه ما روح الجزيرة. يعني كلمني هنا أنت ايش بك؟ احس ما يطقطق. روح الجزيرة صدق. ماني برايح المدينة وأنا كذا، ما أروح المدينة والله. امسك معدني. اللي فوقك في ذمتك. فضنا تحت البحر انا شباب، المفروض يضيعني شوي. وين الجزيرة؟ والله مرة بعيد. روح لها سباحة. اسمع صوت هلي، لعن ابليس هذا هو. رحت بعيد. عبد الاله شكرا على resub 8 شهور. وعليكم السلام، هلا وسهلا. في اللي فوقي. ما ادري فينك؟ فينك؟ عند العمة. سيارة هربان؟ ماكينة اصفر. راح اسمع، واني انا بعدت. كمل كمل نواف كمل. ايش تسوي؟ خش المواقف الاحمر، حلو؟ في الزقاق الصغير اللي على اليمين، عرفته؟ الزقاق. قف يعني انت بس تنزل وانا تلاقيني قدامك، انت عرفته ولا لا؟ عرفته وراي عبد النام معي. انا بس اي دقيقة، انا مع سيارة حقي يشيل نفر واحد نسيت. عادي اقدر اشيل عمار على السريع ترى. والله؟ يب. لا انا اقول لك اجي اصبر اصبر، لا تجي ماني جاي. ما تطلع برا الماب انت، وش ذا؟ والله يمروني العيال، ما برايح كذا عيال، صدق اتكلم لحالي انا الحين. ترى العيال مسكوا، ابي الفزعه ومسكوا. تعال اسمع، انت عرفت المواقف ولا لا؟ عرفت yep. اول ما تخش من جهة ال banner تلاقي اول ما تخش مع ال banner تلاقيني على اليمين. من جهة ال banner. عرفت. في القفل بالسيارة واركب معايا. اطلع باخذ نفس. انا الصوت ولا بس انا؟ موقف احمر، موقف احمر، مو banner، موقف احمر. اجيك. انت قربت قول لي. بس. سمعت صوت يمه، وش ذا؟ اسمع دباب بحري. احمد شكرا resub 5 شهور، يعطيك العافية، حياك الله، الله يسعدك. قربت الله يهديك من كثر ما تطلع تدخل في الموضوع. رجع خلاص يقولون في قرش ما ادري عنهم، مو كل شيء يقولون الناس تصدقه يا اخي، شيء ما شفته لا تصدقه. ما شفت قرش، وين القرش؟ وين؟ ام نواف تخيل يهجم علي كذا فجأة. صدمني صدمة ودس سيارتي خربت، ما ادري. فينك؟ عند المستشفى، جاي السيارة خربت؟ bandage رب ايه. جاي اركب معايا، اشرد على جهة اليسار. وين جهة اليسار؟ تلقاها يسار. والله يا بعيد انا. مرة كبير. والله شوف ويني. مرة؟ yep انا قدام المستشفى والله. خلاص انتم ازبنوا، روحوا غيروا ملابسكم، غيروا سياراتكم، ازبنوا. انا ما اقدر. الوضع مو من صالحنا ترى. في احد طلق شباب. سمعت صوت، انتم سمعتم ولا بس انا؟ شفته يوم سددت لك، شفته. الي احسبه دقيقة، هو دقيقة ونص صح؟ ولا دقيقة؟ ما ادري نسيت. مسوي ليش يطاردونك؟ قطعت اشارة. ما وين مكاني انا؟ اي وش ذا؟ صدق مكان بعيد. خلاص حاول انك تجيب jet ski ولا تجيب قارب ولا اللي هو. انا بوصل البحر، ترى بعيد في العميقة هناك. انا اجيك يعني؟ يعني ولد معك؟ ما معي احد انا. معك شو؟ صالح وهذا مسكوه. يا رجال بس كذا ذابينا في الزنزانة ما ادري ايش وضعهم. كذا عباطه بس. والجزيرة مخفية، شوفها قدام هذيك هي الخريطة، شوفها. بس وين اروح الاسباح هذي يا عيال؟ والله مشوار. تمراح. ايوه. فعل الواتساب بيني وبينك وارسل لي ال location. انا هنا الصورة. طيب جاك يجيك جيم. السلام عليكم. اوه حقت مودي ذيك، يا الله. اول عشان حركة التصبيع، حركة التصبيع ذيك يا ساتر. جاك ولا ما جاك؟ جا. بدنك بشوف نوع الكرسي. شوف هذا هو اومن. عليكم السلام ورحمة الله. هلا وسهلا ام جي عزيز، حياك الله. كيف الاجواء؟ اقسم اني اسمع اصوات من المويه واحسب انه صوت دباب بحري ولا سفينة، وخلقه مالي خلقه. لا تكرش علي هنا. ما في كهرباء يوم تحرك المايك لاني حركته. يطلع يعني كهرب خفيف عشان كذا. السلام عليكم شباب. الان كهرباء. لا سالفة، احنا بالزنزانات طفشانين. خلينا بشوف جاسر لما يطاردني وش صار. حصل تفار تنتوع سكة قطارية حاليا اللي عند تحت الكباري. استلمت؟ تمام. الله يوفقك. هنا بجزيرة ولا وش وراه كذا صوتك. test فيها كثير، يبغى لك تشرب مويه كثير. ولا ابو جسره ولا صح. يبغى لك عسل. اخذ لك عسل. الظاهر كلنا يبغى لنا عسل يا اخوان. ايش رايكم نروح نجيب عسل؟ تعالوا. لا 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 حول ولا قوة الا بالله. اقسم بالله اني عنيد وعبيط وكل شيء. تنفور الشخص حاليا في حالة اقلاع. حالة اقلاع. الموتر ترى يمشي 370 بس. انا شفتوا جايت برجر شوت شخص صدم. والله اني اصدم فيه كثير يا عيال، ترى بس عبارة عن سرعة الموتر. الحمد لله يا رب، الحمد لله. اصبر هنا الخط السريع وين؟ يرجع ارصفه. هنا كان الخط السريع صح؟ فيديو emergency حاليا عند جهة هنا. السب الاخرى 03 حاليا شخص اقلع في الجبل فعلا. شوف هنا عدلتها. لا حول ولا قوة الا بالله. فيها روح بعد. الله يوفقك. 03 الله يوفقك يا مدني، الله يوفقك. اقسم بالله تغبن صدمة المدنيين يا عيال، ورب البيت اكثر شيء يغبني صدق، والله يضغط. You copy. We need you emergency. ابو داحم موقعك. welcome ود. ابو داحم. You copy. والله صدق شاهين. We need you emergency حاليا عند جهة سجن مركزي. You copy يعني موقعك. اصبر هذا جاني. نواف تخيل ان عسكري واقف عندك. هلا هلا جيت. فينك؟ شفتني؟ شفني وراك. هذا انت؟ اي اشوى. مسوي قلب البحر ولا ايش؟ معليش حسبك فقمه تسوق ما دريت. كيف الحال؟ اخبارك؟ من زمان عنك. والله الحمد لله. كيف حالك؟ والله تمام. روح الجزيرة، خلينا ننزل من الجزيرة. والله اني صادق، روح الجزيرة، والله روح. لا والله ليش؟ ما ادري، ولا روح ال ocean، خليني اغير ملابسي. يا عمي العسكر ايش بهم كذا متنصرين علينا؟ سويت انت ايش سويت؟ بس قول الصراحة. انا ايش سويت؟ اقول الصراحة. ايوه هات، ايوه هات يعني قطعت اشارة بس. اي والله. امانة الله عشان هذا. قسم بالله حتى ما طلعت سلاح ولا طلقت نار ولا سويت اي شيء، حتى درعي ما لبسته، حتى هي يعني دمي الان احس اني يا الله، احس نص جسمي يعورني. سلامتك والله، سلامتك، ما تشوف شر يعني. الله يسلمك ويسمنك ان شاء الله. ما انا جبت لك سيارة ما يعرف انت مين، فهمت؟ اراك لا تراني. وش السيارة؟ ده انت شوف، ده انت شوف. تكفى شيء زبنتني. عيب عليك يا شملاه، انا ترى يعني مسحت المكان قبل لا اجيك. زبيده شكرا لك على resub 6 شهور، يعطيك العافية، حياك الله يا حبيبي انت، الله يسعدك. هذاك سفينة. ايوه هذاك. وش سفينته؟ وش سفينته؟ لا باحره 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 باخره قصدك. أيوة باحره. ايوه. وين؟ هناك. الله وش ذا الموتر يا اخي، انت كيف يا اخي؟ يا ابن الذين، يا ابن الذين، بروح عندهم حنا في المدينة، تستهبل ارجع. نسيت. وين الشباب؟ المستور. انا دوبك احد مشلاح. ارقام. تعالوا. نجيك ايش نسوي يعني؟ كذا ذبينا ما ادري ايش نسوي، ما ادري. اتكلمون قول يلا. اصبر شوي، اصبر شوي، نسيت اعدل لبسي. نص ساعة ما في احد بس كذا. انت ليش نزل؟ روح روح. والله العظيم ما ادري عنهم والله. خلاص خليك. تدري شو قضية يا عس بالدباب؟ ليش تطالع؟ هي قاعد، هي قاعد، هي العيال. يا شيخ قولوا بلا استهبال وطليني. ها؟ شلت القناع يا خالد. ولا اسمع من النهاية قوم البوكس ما في شو ذول عصابة دبابات ورانا؟ فين؟ وراه. لو وشو؟ ايوه. سمي شكرا resub 6 شهور البقى يا حبيبي، حياك الله. جوازات وين جوازات؟ لا لا ما عليك، هذا صادم وظاهر انه مسكين يعني مغمى عليه. روح ارجع ارجع. ما هو بجوازات يا ابن مو تقول لي ان جتك هوية لوس سانتوس. انا مزور يا شيخ، مزور. مو انت، انا. كيف حالك شملاوي؟ يومك بخير، اهلك اخوانك؟ والله كل الاحل طيبون الحمد لله. جب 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 وشو؟ كيف حالك؟ شو اخبارك؟ جبت معك حامر ولا؟ اي جبت معي خمر. قصدك هامور، عارف. ايوه بس يعني حامور. حامور ايش بقى؟ الحامور، حامور البحر. ايوه حمور البحر. يا سلام عليك، تفهمني؟ صحيح افهم كذا، ما فهمتك افهمين يا عبد المنان. يا صدق عبد المنان، انت الان وش دلعك؟ كيف ادلعك؟ منوني. منوني؟ والله ونعم منوني. الله ما عليك صوت والله. لازم ادلع كذا منوني ولا عادي اقول منوني؟ ولا لا ولا هذه ميمي حلوة والله، ميمي والله حلوة، تكفى. ميمي، ميمو، أيوة. مومو. لا لا ميمي، قول ميم ميم ميم، احس ثلاثي. ايش رايك؟ لا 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 والله مو حلو. لا ميمي حلو. نوني ميمي تمام. وبعدين ايش؟ انا بيني وبينك نفسي يعني يوم كذا هنا يعني انزل كذا البس لبس هنا اصير حكري يوم واحد، اسمي نفسي ميمي، اشوف كيف يعني الجو يناسبني ولا لا. في تصير حكري. حكري محشوم من ذا شيء انت يا عبد المنان، انت رجال والنعم فيك وزقف شيطانك. الله يسعدك والله، والنعم والله والنعم في حالك، بس يعني هو يعني تجرب فهمت، اصير هيك اشوف كيف يعني في اكبر ولا ما في، فهمت؟ صحيح يعني بس يعني انت ارقى من هالامور يا عبد المنان يعني. صحيح والله، صحيح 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 طال عمرك صحيح، لكن يعني يا خلاص يعني كيف اقول لك يعني طفشنا والله من الحياة اللي هنا، فهمت؟ بين ما نسولف روح حق الشاطئ محل ملابس غير لبسي هناك. ايوه اسلم. معك عبد المنان وكفور حلو برنامج تروح بعدين عشان تغير ملابس. اصلا الوجه شمراء. تدخل شقتي يعني. شق هنا ملابس الجنوب، انت هنا يا عمي صار امها والله ما اروح ملابس الجنوب. والله لا تنزل وانا معك، واللي يجيك في وجهي. والله ان ننخطف انا وياك وبتصير ميمي صدق وقتها. والله يعني نروح هناك؟ اي راح ارجع ورا نصيحة. والله العيال كلهم ممسوكين، ما في فزعه، انسى. والعساكر يبونك، يعني حتى لو ان خذيت رهينة وطلعوك العساكر تنسجن. وفكنا. شباب في احد مفكوك ولا؟ شفت؟ ما في حد. ديور روح ال banner، روح ال banner. روح. يا ربي. Welcome غيد، عليكم السلام. ما تبي تسير المستشفى؟ لا بسير، بس ما ابي، احس في عساكر. والله شكلها في عساكر، عشان كذا قلت ما تبي تسير. عليكم السلام يا روني، حياك الله. ودي انت كاتب اقابلك ولا اقبلك؟ ما فهمت. مكتوب اقبلك بس قصدك اقابلك ان شاء الله. هذا undercover، هذا undercover هذا. اوه في undercover صار. ايوه في اثنين، واحد هذا شوف راس اسمه السراج الابيض، وواحد اسمعني، روح الشاطئ روح الشاطئ روح الشاطئ، ما يمدي. انزل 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 ابن الحلال، والله بمسك وبيحشروني فوق. يا عمي روح روح، ما في احد هنا، روح هنا ما في احد، روح. انا ال banner حقي، روح ما رايك، روح. انا يا حبيبي ما حتكلم غير توكل الله. انا ترى متقاعد معاهم، روح والله ما رايك، اعرف الشباب اللي هنا كلهم. تلقى لي رقم. اصبر اصبر، تفضل. Okay ها تفضل. ايش الهدية؟ لا معايا والله انا، بس انا ورايا حفيجية، ورايا يعني دوريات، فاهم؟ شوي. اللي عندك يتحرك يا عبد المنان. ها ايش تقول؟ وين الذبانة؟ ايش تقول يا شمرة؟ شمرة تكلمني؟ والشباب يا ذبانة وش ازرق يا الحبيب، ما عرفتك والله. كذا كذا انت ايش رايك؟ انا صرت undercover. ترى ما عرفتك ترى. لا الا دوبي والله ما عرفتك، انت دوبي يوم احط لفتان على السيارة عرفت انك انت بتورينا حركات. ايه الله يعزك. لبسك مطلوب ترى. لا مو مطلوب يا عيال، لبسي. انت قدها؟ قدها صح؟ خلي سلاح معاك. سنكي شكرا لك على ال subscribe، يعطيك العافية، حياك الله، الله يسعدك، ان شاء الله استمتع بالموتات. شكرا. وش انت قدها؟ وش انت قدها؟ بتروح عند مين؟ انت قدها ولا لا؟ قدها في ايش؟ مو نفس اللي جربتها هناك. سك زين سك زين، شو اللي قدها؟ وين بتودينا؟ نبى نخطف. تمام؟ اخطف مين؟ اصبر خلينا نشوف العيال ايش وضعهم، خلينا ندبر حق التهكير الحين، نزبن العيال، نعيم من الله خير. دقيقة أظن عندي في الشقة إن شاء الله عندي. يلا. دقيقة. شباب سجنوكم؟ شباب سجنوكم؟ عليكم السلام يا القطان، حياك الله، اهلا وسهلا. لا ما اعرف، انت بتهكر. انا بسوق هلي، انا بسوق هلي وانت تهكر، واضحة. انا ما اعرف اهكر. يعني تسوق هلي؟ ما يحتاج تسوق هلي. ليش ما يحتاج؟ كيف اطلعهم يا غبي؟ بالسيارة. هذا مدعوس مسكين. نفسي يا رجال. روح الجزيرة ما فيها شيء يا احمد. ايش رايك؟ وشو؟ تخيل تخيل. ايوه يعني اهلك يستناك في البيت ولا واحد تروح تساعده في المستشفى؟ اهلك يستناني في البيت ولا واحد اروح؟ ايوه يعني ما اهل دق عليك تعال بسرعة البيت ولا واحد طايح قدامك تساعده الحين. روح ساعده، روح ساعده، انت تبي تساعده صح؟ روح ساعده. يعني افهمك افهم، قلبك طيب انت، قلبك خضر قلبك خضر. الله فين راح؟ شوفه قدام. قدام. خلاص الظاهر بياخذه هذا. شيله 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 شيله. الله يجزاك بالخير ان شاء الله، الله يكتبها في ميزان حسناتك. يا الحبيب تعال يا الحبيب، مشاكل ايش الوقفة هذه؟ ما حبيت هذا، عندنا مكان شيله. شيله، حتى انا ما عندي مكان، فين احطه في الكبوت؟ حتى انا ما عندي، يلا انقلب بس شيله، حبيبك مو حبيبي. راح برجر شات، راح برجر شات، راح برجر شات. الحين تبغى انا لا معليش، حق التهكير، حق التهكير، اسف معليش. يا اخي بالغلط اول مرة اخليك يعني سواقي، عرفت؟ لا شوف شملاء. اسف يا زعيم، اسف، خلاص سامحني يا زعيم. ايوه انا عندنا احترامات بيننا بين، ويعني في بالله احد واقف زي كذا يا لو سمحت، وفي احد بينزل بالدرجة يعني يا عبد المنان؟ لا انا بنزل برجلي. عليكم السلام، هلا. من شو اسمه بندج. يا حبيبي تبي سيارتك. حبيبي انت ايش فيك دخلت بحضننا، دخل كذا بالحضن. ما ادري ايش قاعد اقول. انت فكك شاد يا عبد المنان اليومين هذه. شاد كيف يعني؟ يعني كذا عرفت؟ لا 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 محشوم والله، محشوم انا. دقيقة ها سلام هنا اجيك. هلا وسهلا، كيف اموركم؟ يا ظهري. شمراح شوف انا احد يحكر، ترى ما تعرف تحكر انا. اخباركم؟ راح اديك اياه من النهاية. والله الحمد لله. رايكم فيني ثاني بث شباب؟ ايش كرتي؟ 3080. ها؟ 3080 RTX. لا 3080 Ti RTX Crystal من جيم روك. مع بعض هذول. ما شاء الله. قلت كفي؟ لا يفرق في 3080 عن عسكري وراه. فينه؟ شوفه هناك، شوفه يسار، شوفه فين يسار؟ شوفه بوجهك يا عسكري. عسكرية لو سمحت احطي. اسمعني. ايوه اسمع. كيف حالك؟ الحمد لله. انت باشرت اخر حارة 911، تعال هنا اكلمك. ايش؟ انت باشرت اخر حارة 911؟ لا لا لا. روح نهرب لي. تبي هلي من هنا؟ إيه ما شاء الله مأجرين الظاهر. يلا يلا مشينا. لا لا معك فتح اقفال؟ معك فتح امشي يا جماعة. ايوه معي امشي. الله يعزك. يلا بتسوق. لا لا تعال تعال قدامي، تعال قدامي. بتسوق. طب انا اسوق وهي خلاص جنب يعني. يلا يلا. ايش رايكم؟ صرت حق فايتات صح؟ ابراهيم شكرا على sub 7 شهور، يعطيك العافية، حياك الله، الله يسعدك. الله يسعدك ويكثر خيرك، شكرا يا حبيبي. دقيقة دقيقة عجل عجل طيب عجل. بسرعة. ما اقدر اركب، ما اقدر. اصبر اركب. دقيقة ما في احد، دقيقة ما في. ايوه عندك تمام. يلا بسرعة بسرعة. دقيقة الله يحرسك دقيقة. بسم الله يا رب ما ننفجر تكفى. فين تبى الوجهة؟ اي عمارة تحتاج؟ لا لا اصبر دقيقة تسوق كذا انت. اصارحك يعني يا شمراء بس كذا يعني اطقطق معك. اذا مشينا. انت منان رمي اغراض، رمي حقيبة اموال حقت البنك المركزي. استمتع في القيادة، استمتع في القيادة. يلا يلا روح. بس فين شو اسمه؟ الحين سيده بالضبط، روح سيده. اذا مرة وقف فوق اي مكان وعطني المفتاح. ولا اسمع، اذا مرة عطني المفتاح ونبدل سواقة. والله شوف تقدر ولا؟ ها بسرعة بطلع فوق. دقيقة بطلع فوق اصبر. يلا اطلع فوق مرة، اطلع فوق مرة. ايش اخر كلمة تقولها يعني؟ يلا يا ابن الحلال انت خلاص، يلا ما عليك بنسويها. والله قلبي اولني دقيقة. انت دوختني. جاهز؟ اي روح يمين. ها يلا ها وش الله يرحمك يا عيال، ايش دعوه يا عيال؟ ايش دعوه يا عيال؟ ايش دعوه يا عيال؟ دعوه مو مرة نسوق هلي ولا اخر مرة. الشيء الوحيد اللي يمديك تسوقه في السيرفر الهلي باليد. الحين بخرشها طبعا، تضغط R2 يطلع لك قوائم جديدة. اسمع ترى ما عندي حق التحقير، انت فين رايح؟ في ذمتك اجل وين رايحين؟ والله قلت لك ما لقيت انا. اجل دق على احد شوف يعرف، ولا نروح نجيبها ولا وشو؟ جاتني نقزه في قلبي، استنى. ليه؟ الحب. لا حول الله. انت كم مرة تحب انت؟ اسمعني. اصبر دخت. ايه اسمعك. ايوه والله قلبي يعورني يا جمال. ليه؟ ما ادري جاتني نقزه كذا وانا اتكلم معك، والله هو يعني جاتني عين انا في قلبي ولا ايش؟ بسم الله عليك. بسم الله عليك، ما تشوف شر. يا سلامة ما رد. واحد شو اسمع. مين ال best friend؟ best friend اسمع صوته. يلا خلينا نسمع ال best friend. السلام عليكم. لا اصبر اسمع صوت الهلي. عليكم السلام. كيف حالك؟ والله بخير. من انت؟ ها؟ يا ريم تنساني؟ والله نسيتك، من انت؟ افا يا ريم، يعني انا اللي كنت اونسك ادق عليك واضحك واحد معاك واجيب لك، يعني اجيب لك اغراض من البقالة، ايش سامولي ايش شامي، اجيب لك الغوله من البرجر شوت. مصعب ساعدني. اي ولا يعني لا خيال وانت نادي كاني جدار قاعد اتكلم معك صح؟ انا سنترال صح؟ انا دق عليك خدمة عملاء انا هنا. شو ايش فيك؟ خلاص مع السلامة، وصل جرحك. خلاص انتهت قصة ال best friend. هلا؟ اقول انتهت علاقة ال best friend الان. انا هذا الله يستر علينا ولا انا، لانه شوف واحد عنده هذا ما في والله، ما عندي انا هذا. طيب في واحد اسمه طلال دمنجوسي ما دمن الله دمن ابو طلال. عليكم السلام واكد. طلاسم احنا هنا ولا شكرا على $5 واكد، يعطيك العافية. طلال ايوه في ابو جسره، دقيقة خلينا ندق عليه. لا ابو جسره عسكري بلا غباء. والله عسكري. والله دقيت عليه. عمر في الونزه. فينك؟ وينك؟ فينك؟ زنزانة يا انت لابس ماسك مريت. سلام، كيف حالك يا قمر؟ ايه ترى قلت اسمك عمر في الونزه. والله بخير، يحتاجك يقول بكم كلكم بس نبي هذا الشيء. والله بخير، ابغى منك خدمة يا ابو جسره. اذا ما تكبيني مرة نبغى شيء حق التحقيق عشان نبغى نهرب اخويانا من السجن. يقول كنت انت بتخطفه اصلا يوم انه كان. ايه بس انا حق والله اني ما كنت ابي اخطفه. الصاب والله هو يبيك. ايه دحين اجيك. فيش معك سيارة؟ سلطان عرست. يلا دحين اجيك. ها بالله جهز لي الاغراض. كم حقها؟ كم اديك؟ انا دحين اجيك معايا بيم لون الحين keyboard يا عيال. اليد شوف اليد لما تضغط ورايا ما هم دبابات فهمت؟ R2 بيطلع كذا فهمتم؟ وبضغط R1 يطلع لي ال home. أيوة. تشوفون؟ ايوه جا انا جا. انت حوية يا ابو جسره، ما يعني ما بيني وبينك، انا حويانا هنا والله، حويانا ابو جسره ما علينا. تعرف ايام العناكب ما كان يعني انت مو انت في فان دام صح نسيت. يا فينك دحين اجيك يلا. مو انت فان دام. انا برجع حقه، انا جاي هنا ليش؟ انا جاي ابى حق التحقيق، ابى اهرب كل اللي في السجن عشان ننتقم اللي على لا 3 يربط الحزام. ما منه ولا اي فايده. كل انا يا عشان انا كل العساكر انا بقدمهم كلهم. انا جاي اقابل فسكري اديك بوكس في عيونك فهمت؟ اكسر وجهك والله انا لو شفتك. الله يسلمك يا مادرة. مو انت الفسكري اللي انا قابلتك فهمت؟ اقسم بآيات الله ها وطلبه بالله لو شفتك ها اقسم بآيات الله ايه تعال فينك؟ كلمة بلهجتكم، كلمة بلهجتكم. تعال يلا تعال من الحديقة، تعال يلا تعال. لقيت انا لقيت. روح يا اخي غبي انت يا اخي، بتروح تدين عند ابو جسره وهو يبيني. حمار انت، كل شيء يتكلم مع عمر. هذا مو عسكري يا شيخ انت. لا بالله والله ابو جسره العسكري مو اللي هو جاسر؟ ايوه ابو جسره. لا هذا ابو جسره غير وجاسر غير صدقني. ذي هذا ابو جسره عسكري وقبل شيء. لا تقول له حبيبي ترى انا على طول ترى احق عليك. مو عشانك توك منهي علاقة بتحبني، ايش فيك انت؟ ايش هو؟ مو عشانك توك منهي علاقة بتحبني يعني. معليش يعني اسمح لي. اسعد. طيب ما لنا الا نسويها والله يا عبد المنان. ايش هي؟ قول. حقت التهكير لما يطلع لنا. شباب انا انسجنت. كم؟ ما ادري. طبعا حق يعني نهربك ولا 70 شهر. يا ويلي اسف والله يا وليد. لا لا كلها فدوى لك يا بشراح. اقول يا رجال راح كل عدس. عليه. قلت عليك. اسمعني خلينا ننزل نسويها. امشي. يلا. One down, two down, three down. هلا ورا. كذا يتحركون. أي آلة؟ اصبر تعال شوف. I can assure you I mean you no harm. Who are you? Who? Who is but the form following the function of what, and what I am is man. As far as the day goes, it ain't all angels and halos. Soon as the night falls, I'll be back on my angle. One black crow lands on the dining room table, beckons the last souls to do the dance of the fatal. Anonymous شكرا على 5200 bits. الله يسعدك ويكثر خيرك ويرزقك ويفتح باب الرزق في وجهك. شكرا لك، ولكن اقسم بالله انك خرجتني. اي والله انك خرجتني. الله يسعدك. الله يسعدك. روح وادعوا له يا اخوان. يقول هذه اسمها مدام نزار اذا ما تدري. هذا وين؟ هنا. هذا لسه ما تعرفت عليه. طيب نبغى لو الله تسجلونها. شباب حق التحقيق فين نلاقيه؟ تلاقيه في ال arcade. هذا هنا. فين؟ ال arcade. ال arcade. طيب فين بالضبط؟ قاعد العب. او ما تدخل لف يسار، لف يمين، تنزل درج تلقى العاب على اليمين تلاقيها قبل لا تدخل فوق. حط عيونك على اي لعبه ولا والله الحرمة ما غيرك. والله لا اسويها بدون هذا. تسمع والله انك اقسم بالله انك رحمه يا رحمه. ليه ما اقدر العب مرة ثانية؟ ادري انك فسكري مسوي تدحر فريق جندي اول خارجي، ادري ان ما انك ما انجدتي وانا كنت طقعه فهمت، وانك يا ما عندك يا شيخ. والله لو قابلك راس براس ها، وشفت راس براس قابلتك ها، شوف حرام ها تمام. ثاني ايميل. تعال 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 اقسم بالله اقسم بالله اديك ركب ها، ارفبك اوريك كيف. جاي معاك حندر كفر اصحابك تمسك احوياني يا قليل الادب وقليل. مشينا. الله يسعدك يا Anonymous، شكرا لك شكرا لك. كويت ديمتري شكرا على ال subscribe، يعطيك العافية حياك الله. الله يسعدك. اسبن اسبن عبد المنان اسبن. صدق اسبن اسبن. صدق صدق. اذا ما اكلتك التراب حق الشاطئ حق البحر تمام. لا يا حمار يا حمار يا حمار، يعرف ان احنا عند الشاطئ. اكلتك التراب اسكت. لا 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 ها ايوه انا داري ايش قاعد اقول. انت ما دقيقة افك speaker دقيقة. اتكلم والله اسمع. ايوه اتكلم. ايوه اسمعني معك عمر انفنولزا يا السبك. والله يا السبك معك عمر انفنولزا، تسمع ولا ما تسمع؟ تسمع أيوه. ابو ياسر ها واجهك زي السفتي جاي تتكلم معايا. يا بنغالي والله اسفرك والله يا سعودي يا سعودي، انا هنا بنغالي معايا فلوس اكثر منك يا سعودي. كيف انا صديقه سعودي هو معاك فلوس اكثر منك. كفيل هنا جنبي معنا هليكوبتر قاعد نطير في الجو ده. اتحداك يعني انت وين الفنكي ده؟ الفنكي موجود. الفنكي انا شوف ابو جسره، انا ما بضرك فهمت؟ بس شوف اقسم بآيات الله اقسم بآيات الله وتالله بالله ها، لو ثاني مرة يعني مسيت احد من احويانك ها، لا اقسم بآيات الله اجي اداهمك البيت افقع وجهك تمام، وما خليك تباشر مرة ثانية. تسمع ولا؟ انا علمتك على المسرق واتعداك. ايه بروح المكان باخذ اللابتوب. اسمع بينكبني والله بينكبني. اديك دقيقتين. اسمع اسمع اسمع، عليك بلاغ انك ارهابي، ممتاز. ايوه انا ارهابي. انت الان ارهابي، نعم ارهابي. انا ارهابي. نعم ارهابي، انت الان صديق فان دام ارهابي وتقوم بالله، قاعد تقول لي تبغى تهرب المجرمين في السجن. امزح معاك، ايش بقى؟ عارف ايش تسوي انت؟ امزح معاك ترى معي؟ اخويانا انا وياك، ما سويت ولا شيء، ترى اخويانا انا والامور ترى تعرف يعني طقطق حق جوال ما في يعني في الجو. ايوه ترى ايوه ترى ما طبينا ولا شيء والله. اسمعني اسمعني. اختم ولا باقي؟ الموضوع خطر على اتجاهك، ممتاز؟ ها؟ الموضوع خطير جدا لك الحين. يعني الحين انا ارهابي؟ انت الان راح نهايتك مهدوم. اقسم بايات الله لو احطك، اقسم بالله لا اعدمك. اذا ما عدمتك انا ما اكون عبد المنان. والله لا اعدمك. ايه الواس بيني وبينك، تسمع ولا؟ تسمع تسمع. انتهى الكلام واقفل وجهك. عليك انقلع. لا بارك الله عليك انت. بارك الله عليك انت. عبد المنان انت علمته كل شيء ان احنا بنهرب معنا هلي، كل شيء كل شيء كل شيء علمته كل شيء انت الان. يما يما في شجر، اصبر. انا علمته، شوف لا ترجعني ساندي يا ما ادري لوس، انا راح اروح فيها، لا ترجعني. طيب ايش جابك هنا؟ الون طلع يفتح التاب. عشان باخذ اللابتوب. يلا. كتب لي، اعطاني note، اصبر. I will send you laptop after 5 minutes. Laptop one time USB. Careful. عليكم السلام، هلا الرختار، هلا مشاري، هلا حبيبي، حياك الله. الحين وش الحين؟ انتظر وقت واروح على طول. روح بسرعة. يلا يلا حددوا لي ال location ترى. ها مش عرفت وين. عند السينما، عند السينما صح؟ اذكر عند السينما كانت يا اخوان. What؟ ايه لا والله هنا، لا والله عند السينما، عند النادي. هذا اخر ايميل جاني يا عيال، ايش بلاكم؟ قول سق ال ثواني خليني اسوق بذا ابرك لي. اخبارك رختر؟ كيف امورك؟ قاعد اروح يا عيال، قاعد اروح. انه يجيب العيد فعلا مرة وبزياده بعد. معي 5 دقايق بس. طبعا الحين ماني جالس اروح اسرع شيء، ولا وش وضعي؟ هذا اسرع شيء كذا باليد، احسه اسرع ما ادري. حتى لو غيرتها يا محمد نفس الشيء. يا ناموس شكرا على ال1 bit، وبرضو شكرا على 5200 bits، يعطيك العافية والله صدق مشكرتك زين، شكرا لك. ارتفع، عرفوا انك لي. لا من ذا السبك. روح يمين، ماني برايح بوصل المدينة كذا، بمشي على اليمين على الطرف. كنت من الخير يا عبد الاله، نوم العافية. معي كاش والله ما ادري، بس لي جنبي. لا تكفون. ما مرت 5 دقايق صح؟ وين بالضبط؟ وين بالضبط؟ المفروض هنا. لا، ورا المبنى صح؟ لك حسام شكرا لك على sub 6 شهور، يعطيك العافية، حياك الله. فوق لازم اروح بالسطح، لازم اروح بالهلي، لازم اروح بالهلي يعني، ولا هنا؟ يمدي من هنا. Welcome طوكيو. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الله يسعدك يا حسام. لسه هنا صح؟ لا وينك؟ يا اخو. بعدين وين حق التهكير؟ اللي ب 25,000. لي location. اللابتوب ما يخترب فيه الشمس صح من جد. وين ال role play يا اخي؟ يا الله Mystery Town ما في role play تصدق. لا شريتها يا عيال. لا لاني مرة اروح هناك والله اني اتمشورت. وين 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 وين؟ تعال. نيناموس شكرا على 1500 bits، يعطيك العافية. تكفى لا تموت. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله انك ما مت. اركب. كاش. عيال معي 350,000 تستهبلون. ما مات ما ادري. طرف عبد المنان قفل بثه. الله يسعدك يا نيناموس شكرا لك. وليد عبد الله. اشبك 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 وليد اشبك. دحين انا جاي، لا تبكي لا تبكي لا تبكي يا حياتي، لا تبكي لا تبكي يا عمري، لا تبكي، انا جاي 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 يا قلبي، جاي جاي يا ما جاي حبيبي، لا تبكي لا تبكي يا جاي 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 يا حياتي جاي. يلا بس انتبه على نفسك. ها يا حياتي مع السلامة. هلا هلا حياتي وليد، باي، اشوفك على خير. والله وليد، والله لو في منه وليد هذا يعني والله يعني والله هذا انسان والله يعني انا ما اجيش في زيك والله. كيف المناظر معك شملاه؟ الحمد لله حلوة. حلوة المناظر ها؟ ما شاء الله. لقيت الله هذا حق التحقير؟ الحين رايح السلمة. ما شاء الله تبارك الله. إلى ما كن ويقولك مع الجو تغني وانت راكب على الهليكوبتر، ترى يعني شيء يطلع شيء خرافي والله. إلى ما كن مشتاق اكسلك فمك حنغني احنا. والعيون اللي رسم فيها حيالك، والحنين اللي جرى روحي وكعانك، ما حبس انا حياتي الأماكن كلها شملاه فندق فاشتيا. الله الله عليك. وش اخر شيء؟ وش اخر شيء؟ ها؟ اخر جملة من الاغنية. ايه فندق فاشتيا. الله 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 الله، لا تغني ها؟ يعني هذا ترى الاحساس ترى من قلبي، ترى هذا يعني جاي من جوة قلبي ترى. لا بالله صدق. اي والله، يعني دقيقة اشرب مويه بس عشان بالعافية بالعافية. إيه؟ الحنجرة الذهبية يحتاج يعني تشرب مويه كل شوية. البرونزيه اللي معك. ذهبية ولا تقلط ها، لا ارفسك مع الهليكوبتر لا تقلط. خلاص نمزح يا عبد المنان، وش فيك انت؟ F8XXL شكرا لك على ال subscribe، يعطيك العافية وان شاء الله استمتع بموتات. الله يسعدك. نور. ايوه احنا رايحين نحو هذا، جايين اظن. قاعدين نحو حق التهريب. لسه خلاص اخر نقطة. الهبوط باليد، الارتفاع والله. لب. يلا خذيتها. احد جاي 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 جايكم شباب. يلا قفل عشان لا اتوتر، قفل عشان لا اتوتر. اسمعني، الحين وين ننزلك عند التهكير بالضبط؟ شوف انا والله ما عمري انا حكرت ولا اي شيء، فهمت؟ يعني انا ها؟ يعني انت ترى لازم تسوق، لازم واحد منا يسوق هلي عشان على طول ينزل ياخذهم ويطلع، فهمت؟ وواحد يهكر، لأن في وقت لنا دقيقة. انا عندي حطة. انا شوف والله بيني وبينك ترى مرة ما في سوق حلي. مو قصة صعب يا طارق. مكان تحكير انا احكي وانت تروح تاخذهم تجيني، ايش رايك؟ على التحكير زي البقالة صح؟ يلا بس ما ادري وين مكانه والله، اتوقع اي زيه. اي زي البقالة، خلاص اروح انا احكر. وين بالضبط؟ 5 دقايق. اي بعد شوي يعلموني. اقمار صناعية، في عيال واجد اقمار صناعية. عليكم السلام يا دانيلي، حياك الله. دانيلي؟ لا والله مو دانيلي يا نواف، انا علي. دانيلي ان شاء الله لا تفتح باكجات. هذا يا شملاح على البحر الاحمر، فهمت عندنا؟ لا ايه يبعد من هنا الى هناك 600 كيلومتر. عمقه 30 يعني خلينا نحكر احسن، ايش رايك؟ هو اتمنى لان وصلنا يعني. اي بس انا احكر احسن. اي عمود؟ اول واحد على اليمين ولا اخر واحد على اليسار؟ اي واحد من الاقمار الصناعية؟ ولا بالنص؟ عدوا 1 2 3 4 5 6، عدوا واحد من اليسار وعلموني اي رقم. 4. والله احس بمسك الحين. ايش جابك هنا؟ ايش جابك هنا؟ يا قاعدين تهبدون انتم. هنا اصبر. هذه كيف حالكم؟ اي والله هذه يما. سكرت ابعد. لا سكرت امشي امشي. متأكد هكرت؟ يلا اني هكرت. هكرت صح؟ ما يا رب لا تطيح. وينكم شباب؟ احنا على البعض. يا بابا شيلوا بعض شيلوا بعض شيلوا بعض. شيل عبد المنان، شيلوا بعض يا عيال. الله يعزكم الله يعزكم الله يعزكم. ولا لا؟ شيلوا. من هذاك اللي هناك ولا من هذيك؟ ما ادري اطلع. ما ادري تبي تشيل بسرعة. يلا ما ادري. يلا تبي تشيل فين هاشم مستهلك هنا طال عمرك ولا إيه؟ يلا يا ابن الحلال بسرعة، في عندنا وقت ولا بتطيح علينا. والله طلعوا اللي كلهم صدق عادي تهريب. بسرعة في عساكر. اسمع ايش راح، خلينا نقطع من فوق. نقطع من فوق. العسكري ذا ربدن والله قاعد يقول ويليام اصلع، لو ما خطفتهم وفسختهم. ايش قال لك مجسرة؟ دائما يقول كذا، يقول انا نبي المهرج. يقول شو اسمه؟ قال له يروح ال arcade يشوف المهرج اللي هناك. لا يعني قال يبي المهرج. طيب والله يثبت بعد. سبني كان يعني. بالله احد عنده رقم ابو جسرة؟ ايوه عندي انا. اعطيني. اسمع ابى عليه افك speaker انا اكلمه تكفى. يلا. بس استاذ قتلني يقول لي بحاله. يقول لي بيعدمني. موجود. بالله بسرعة دق. بوش اتكلم يا وليد. ابو جسرة انت كنت دخان يا سبك. يا عبد المنان ايش تبي؟ اقسم بالله يا سبك تسمعني؟ يا عبد المنان. ابو جسرة تسمعني؟ تسمعني يا الخمه. يا خلي كذا يا اسمع. تسمعني؟ تسمع هذا يتكلم؟ ايه اسمعهم. ايه يا سبك تسمعني انا طيب؟ وفسختك وهذا اللي يسولف معك المهرج يا مهرج. لا هو القرد اللي مع المهرج يا قرد. والله تخسي وانتم مهرجين معك. وعدمك جمع ما اكون وليد محمد خوي المهرج. تخسي وتعقب تسمع. يلا سلام. والله يلا اتكلم مع سنترال حقي. يلا سلامه. ايوه يا شباب كذا بعضهم يعني. والله اول مرة اتغبن من ابو جسره. يا عيال اجحفلهم اسوي فيهم حركة. برتفع فوق عشان ما عندنا برشات. افكم في بلاغ. اي انا برتفع فوق. احنا هذا اخذنا باللاقه الا ابو جسره، احنا بالهلي. طيب انا يا شمراه. بس ابغاك تنزلني الحارة. ليه؟ اباخذ بس القطع حقي واجيك. قطع وشو؟ مو قطع، القطع اباخذ القطع واجيك. ها؟ من الحارة تحت. غدا يا شيخ حق جاهز وصل تحت عند الحارة، بس اباخذ. وين؟ تحت في الحارة. عادي. اي حارة؟ هنا نام هنا. ابا كيف نام هنا؟ ابا احد انزل احد الاكل. طيب دعوه. يلا نزلنا. ايه شمراء. شوفوا طيب شوفوا طاحوا هنا. هذا كروني طاحوا هنا. يا عمي مو احنا اللي نطيح. ها من اللي طاح؟ الله يعزك معك المفتاح. لا لقبكت ابوها كمان. في اثنين طاحوا منهم، ذول اللي طاحوا تحتك بالضبط. عمار واسد. خسي. لا عمار عايش. والله مو طبيعي يا البنغالي، شغلتها ها؟ ايه كيف كحرفاي انا قاعد. الله يعزك. ايه تعال نطلع الجو نشوف شيء فيه شيء فوق. تعال. وصلت البنر انا، بطلع موتري وبجي اللي في اثنين طاحوا، ما ادري هم عايشين ولا وش وضعهم. وفي واحد ما شاء الله شطف قدامي. دقيقة في واحد كم ما نفر. اي في واحد طاح. والله مين هذا دخل مواقف البيضة؟ هذا انا. نبى ننزل عليهم. بخم واحد منهم، اصبروا. هو حقك بس يعني احنا بنشتاق لك، فاهم علي؟ بخمهم بس. ها؟ سيارة لوزين والحين تبون قتل واختطاف؟ السلام عليكم. سلام. ايش الضفدع؟ العال. لا دبانه. ذبانه، كيف الحال؟ تمام، كيف حالك؟ class حق عمر اسمي. عمر ايش؟ عمر عتيبي. قبيلة ايش؟ عتيبي. إيه. استغربت قلت القناع وذا يمكن. ايوه اتمنى انك تستغرب دايم وتكمل استغرابك. ايوه ولا والله تمام. كيف حالك؟ ما شاء الله عدة غوص وحركات. وين؟ بروح في مسبح هنا ورا في البنر، بروح اسبح. يلا اشوفكم. مسبح؟ ايه مع عيال، مع عساكر undercover. صوتها مو غريب. هذا ليركس. طيب الله يسعدكم جميع، شكرا لكم يا اخوان. تاخر الوقت والله وبديت ادوخ اذا تبون الصدق. شكرا لكم، شكرا لحضوركم، شكرا على دعمكم جميع وعلى الحضور الكبير. ان شاء الله استمتعتم في الساعتين هذه. سوينا جدول، ما كنت اساسا ببث لكن قلت خلني ابث بنفس الوقت. والله مصدع مرة. اللي شاف تويتر يعرف صدق اني انا صدق صوت بهبهاني براسي يا اخوان. ودي اوديكم عند واحد عيال والله بيخاف، والله بيخاف. تكفون نخرشوه بال follow ذا صدق. ما عنده حاليا الا 3 اشخاص. كيف انه يكون جنبها 3 اصفار؟ اقعدوا عنده اخرشوه. اسمه باسل، قولوا له هلا باسل، ترى ما يحب احد يقول اسمه. نشوفكم على خير يا حبايب. ما قصرتم. Anonymous كل من سوى bit donation الله يسعدكم. هو في جان donation اليوم والله ما ادري زبدة. على العموم الله يسعدكم جميع، نشوفكم على خير، في امان الله. يوه اقسم بالله تلاقونه يرجف يا عيال. مسكين يا ساتر صوته يرجف. أنا دقيقة.